كم كان عمركم لما عرفتوا انكم بالطريقة دي ممكن توفروا على نفسكم نظافة الأواني؟ كم كان عمركم لما عرفتوا إنه دي الطريقة الصحيحة في لم طقم الشاي أو القهوة؟ كم كان عمركم لما عرفتوا إنكم بتقطعوا الرومان بالطريقة دي؟ كم كان عمركم لما عرفتوا إنه ممكن تعلقوا ملابسكم بالطريقة السهلة دي؟ كم كان عمركم لما عرفتوا إنه الألمنيوم بيساعدكم إنكم تكووا ملابسكم بطريقة أسرع؟